مع بداية هطول الأمطار الغزيرة على جدة لأول مرة يصل للمواطنين والمقيمين صفارة إنذار على هواتفهم المحمولة، كما سنسمعها وسنشاهدها كاملا الآن. ووصلت الرسالة وهي إنذار تحذيرية طارئة من الدفاع المدني لأول مرة لسكان جدة بعد هطول الأمطار الغزيرة. وتفاجأ السكان برسالة إنذار تحذرهم من هطول أمطار غزيرة تتطلب أخذ الحيطة والحذر والبقاء في مكان آمن والالتزام بتعليمات الدفاع المدني والجهات المعنية عبر وسائل الإعلام المختلفة. ودعت الراغبين في طلب المساعدة باتصال على الرقم التي سنتركهم لكم أسفل هذا الفيديو في الوصف. بإذن الله أحبابي سوف نوفيكم بمزيد من التفاصيل خلال الساعات المقبلة. فضلا منكم لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. أشكركم. ما شاء الله تبارك الله، أمطار جدا. يوم الخميس